احلى متابعين واحلى صحاب في الدنيا، زيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض وصفه سهله جدا. الوصفه دي مهمه لاي بنت ولاي ست ولاي طفله، لان الوصفه ديت للشعر. لو ان شعرك بهتان، شعرك مقصف، الوصفه دي هتفيدك جدا جدا. بس قبل ما نبتدي يا ريت تنزلي تشتركي في القناه وتفعلي زر الجرس ولايك للفيديو ده، ويلا بينا نبتدي. الوصفة دي يا بنات محتاجين فيها حاجة مكون من كل بيت، وهو الخميرة. كيس الخميرة الفورية ده متوفر في مطبخ كل ست. الخميرة يا جماعة فيها فوائد كتيرة جدا جدا. الخميرة بتعمل على فرد الشعر، لأن فيها فيتامينات قوية، فيتامين إي. الفيتامينات دي بتفرد الشعر، وكمان ماسك مهم جدا مغذي. فمش هطول عليكم، هنبتدي بالماسك. هنجيب بولة ونجيب الخميرة الفورية، هنفتحها. والمقادير ديت بتفرق من شعر واحدة طويل لشعر واحدة صغير قصير. انا شعري قصير، شعر بنتي. الماسك ده انا هعمله لشعر بنتي، فهي شعرها قصير، فانا مش هستخدم الكيس كله. انا هاخد بس معلقة خميرة ونص سلطانية زبادي. هناخد نص سلطانية زبادي، وهنحطه على الخميرة. لو انت شعرك طويل هتستخدمي السلطانية كلها وكيس الخميرة كله. ولو انت عندك الخميرة برطمانات تاخدي معلقة خميرة واحدة. لو انت شعرك طويل تستخدمي معلقتين خميرة مع الزبادي كله، علبة الزبادي كلها. انا هقلب كويس جدا الماسك بتاعنا علشان خاطر الخميرة تدوب مع الزبادي. بعد ما الخميرة هتدوب منا كويس، هنجيب زيت زيتون. زيت الزيتون هناخد منه برضو معلقة. زيت الزيتون طبعا ليه فوائد كبيرة جدا، ويفضل يكون زيت الزيتون اللي هو البكر معصور على البارد. حطينا معلقة زيت الزيتون على الماسك، وهنقلبه كويس جدا جدا لحد ما المكونات تندمج معانا. وبعد كده هنحطها على الشعر. هتحطيها ازاي على شعرك؟ هتجيبي الشعر تحطيها على الفروة وعلى شعرك كله، وبعد كده لو فاض منك شوية هتطبقيه على الأطراف كويس جدا جدا. وتجيبي كيس حراري أو الأكياس العادية اللي احنا بنستخدمها، أو بونيش شعر. تبتدي تدلكي فروة الراس كده، وبعد كده هتفردي الماسك كده على الشعر، وهتحطي البونيه وتسيبيه حوالي ساعة واكتر. بعد كده هنغسله. لو حسيتي ان شعرك فيه ريحة بسيطة ممكن تغسليه ببلسم او حمام كريم، علشان خاطر لو انتي مش حابة يكون فيه ريحة. لكن لو حابة ريحته عادي بعد ما غسلتي شعرك عادي، مفيش اي مشكلة. بس اهم حاجة ان انتي تطبقي الماسك ده على شعرك حوالي ساعة او اكتر، علشان خاطر الشعر يتفرد معاكي. ده شعر بنتي بعد ما غسلته. هو فتلة شعرها ناعمة، بس هي كيرلي شوية، فأنا كنت عايزة أفرد لها شعرها. وانتي برضو لو عايزة تفردي لبنتك شعرها، لو شعرها كيرلي الوصفة دي هتفيدها كويس قوي. فاحنا هنعمل مع بعض الوصفة. انا حبيت بس اوريكم شعرها، بس الوصفة دي يا جماعة بتتعمل على شعر نضيف، يعني تكوني غسلة شعر البنوتة وهي ما فيهاش اي مواد كيماويه، فما تخافيش، هي مش هتضرها خالص. ده بالعكس هي هتفرد الشعر بشكل حلو جدا جدا. احنا هنعمل وصفه مع بعضنا دلوقتي وهنشوف النتيجه في الاخر. لمت لها شعرها اجزاء، لمته لها نصين، يعني خدت خصله كده من شعرها علشان خاطر افرد خصله خصله معايا.
علشان خاطر الشعر يتفرد معايا هبتدي احط الوصفة بتاعتنا من الجذور لحد الاطراف. انا كده حطيت لها في اول خصلة، حطيت لها من اول الجذور زي ما انتم شايفين بيفرد معايا ازاي. حطيت لها في قلب الجذور لحد اطراف الشعر، وهبتدي اسرح الخصل ديت علشان خاطر يفرد معايا، وهكمل كل الشعر خصلة خصلة علشان خاطر كل الشعر يتفرد بنفس الطريقة. انا كده خدت خصلة تانية غير الاولانية، خدتها هحط برضو فيها شوية تاني من الماسك بتاعنا، وهكمل لها باقي شعرها. ما انتوا شايفين انا كده خلصت شعرها، شايفين قبل ما يتغسل فرد ازاي. ده كده انا حطيت كل الخميرة بالزبادي والزيت مع بعض لما حطيتهم على الشعر قبل ما يتغسل او فرد اهو. طبعا انتوا كنتوا شايفين شعرها عامل ازاي في الاول. انا كده هلمه لها، وبعد كده احط لها كيس حراري، او احط لها بونيه، وبعد كده هسيبه شويه حوالي ساعه واغسل لها شعرها. انا لميت لها شعرها بعد ما حطيت الماسك كله اهو، وهبتدي احط لها كيس حراري او بونيه للشعر. لو ما عندكيش بونيه عادي ممكن تستخدمي اللي هو الاكياس اللي هي بتاعه الطلبات دي عادي. هي الفكرة منها بس ان هي تولد الحرارة، وبعد كده اغسل لها شعرها. طبعا النتيجة باينة من قبل ما اغسل لها شعرها. وانت كمان جربيها لبنوتك وجربيها لنفسك. هتفردي شعرك بدون اي مواد كيماوية ومن غير ما تضري شعرك. بس لو الفيديو عجبك يا ريت تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس، وما تنسوش اللايكات يا جماعة والشير، هي دي اكتر حاجة بتدعمنا. والى اللقاء في فيديو جديد.